Alors, salam alaikum. Donc, في هذه الفيديو هذه غادي نوري لكم كيفاش تقدروا ديروا لا déclaration pour l'arrêt maladie في Amélie. Alors, donc نبداو غتمشيو في جوجل Amélie. كتبوا Amélie غديروا هاد لو لين هذا كوبيو مزيان وكتبوا في جوجل. من بعد غادي نتوركوا في البروميير لين هنايا دونك déclaration de maintien à domicile CNAM. Ça charge et donc غادي نطيحوا في هاد لاباج هادي. دونك انتم هنايا نيشان. دونك هنايا عندكم 4 cas. لو بروميير كا هنايا دونك غادي نوري لكم كيفاش غادي الا كنتو تلاقيتو مع شي واحد شاد ديجا الكوفيد. دونك سا فيدير باش ما تعديوش لي كوليك ديالكم في الخدمه غادي نتوركو هنايا. او لا كاز الاخرى دونك اللي حداها vous présentez des symptômes de la Covid-19. Donc هنايا نتوما مرض دونك نتوما سور بان شديتو le Covid-19 et donc غادي توركو في accéder au service isolement. Donc voilà. Donc les déclarations بداو من le 10 janvier 2021. Donc ça fait d'abord 2 jours. Donc voilà. Donc يعني إلا شديتو Covid-19 ما تقدروا لا تخدموا في الدار لا تخدموا في l'entreprise. دوك هنايا الا كنتو اسوري دونك تقدري الا كنتو عندكم l'assurance تقدري تطلبي يكون عندك ان arrêt de travail. اي دونك هنايا الا بغيتي زعما تغاردي لي زونفون ديالك ولا ديالكم في الدار دونك accéder au service isolement. دونك هنايا غتطيحوا في هاد لاباج هادي. دونك هنايا تتشرح لكم كيفاش ça marche. Donc هنايا service de déclaration en ligne. Donc هنايا déclaration de maintien à domicile. Donc ما خاصكمش تخرجوا من ديوركم et ما تنساوش خاصكم ديروا le test de coronavirus. هذا غيكون دليل لكم بان شديتو الكوفيد 19. ما تقدروش عاود ديروا هاد لا ديكلاراسيون وتجلسوا في الدار وتقولوا فوالا انا عندي الكوفيد 19 ولكن لما درتوش لو تيست ça marche pas. Donc هنايا justement باش تلقاو لو تيست لو بلو بروش دو شي فو خاصكم تكليكيو هنايا في santé.fr. غادي نوري لكم من بعد. دونك وهنايا دونك اللي خدامين في الفلاحه دونك اللي عندهم ريجيم اغريكول خاصهم يمشيو في لو سيت ديال لو ام اس ا. غادي نوري لكم هادشي في اون بروشين فيديو ان شاء الله. دونك هادشي كله مزيان ضروري خاصكم تقراو. Donc votre arrêt de travail pourrait être établi à compter du jour de vos déclarations. Donc le jour où vous mettez la déclaration تقدروا ديفو arrêt de travail. donc غتزقوا من الخدمه تكون تيلي ترافاي يعني الخدمه في الدار ولا تكونوا في الخدمه في l'entreprise ديالكم في البيرو خاصكم تزقاو. donc من بعد ما تقراو هادشي كله غتكوشيو je certifie ne pas pouvoir télétravailler et présenter des symptômes de la Covid-19. ضروري خاصكم تكوشيو هادي يعني ما تقدروش تخدموا في الدار وعندكم لي سيمبتوم ديال لو كوفيد 19. دونك من بعد غادي نوصلوا في هاد لاباج هادي. دونك عندكم 2 étapes. دونك هنايا سي سيرفيس ديال ديكلاراسيون اون لين دي زاري ترافاي. دونك عندكم 2 étapes خاصكم ديروهم. alors donc la première étape غتبداو لا دوموند. c'est-à-dire ما غتبداو لا دوموند خاصكم تكليكيو هنايا. ولا دوزيام هنايا فيناليزي ما دوموند c'est-à-dire غتكملوا لا دوموند ديال l'arrêt de travail ديالكم. donc initialiser la demande هنايا غادي نتوركو فيه. بعد مرات نقدروا يدومونديو لكم شي بابي شي حوايج. انا دابا غادي نوركو فيه باش نوري لكم. دوك هنايا باش تبداو لا دوموند دونك هنا غادي تعمروا هادشي باش تصيفطوها وديريكتومون غادي تصيفط عند لا سي بي ام.
دونك هنايا عندكم خاصكم توركوا اش من ميتي تديروا، دونك اش من خدمه. فوالا ستاجير ارتيست تخدموا زعما ريوسكم اوتو انتربرونور، سافدير بروفيسيونيل دو سانتي، واش نتوما ميدسان، واش نتوما ارتيزان، واش فوالا. دونك دابا انا غندير جيرون سالاريي. وهنايا معلوم خاصكم ديروا لو نيميرو دو سيكوريتي سوسيال ديالكم، مكتوب في لي بابي ديالكم ديال لا سي بي ام سيكوريتي سوسيال، ولا في لا كارت فيتال ديالكم. alors تبدا ب 1 pour un homme ou تبدا ب 2 pour une femme. دونك هنايا غادي نديرو كنيتكم، نون دو فامي، هنايا لو برينون، سميتكم. دونك هنايا لا دات دو نيسونس، التاريخ ديال الزيادة ديالكم. غادي توركو هنايا ديرو العام. دونك انا غنختار شي عام، نديرو الشهر، نديرو لو جور، دونك النهار. هنايا لا دات ديال لو ديبي اللي غتبقاو في داركم. دونك دابا انا غندير لو 9 بالهاني. ومن بعد غادي تكوشيو هنايا، يعني ما كذبتوش في هاد المعلومات هادو، ضروري سورتو في لا داتا، لا دات التاريخ ديال امتى بديتو تكونوا مراد وامتى زقيتو الخدمه. دونك من بعد، دونك هنايا سي ليتاب 1، دونك دابا درتوها. دابا باش ديروا ليتاب 2 خاصكم قبل ما توصلوا ليتاب 2 هادي توركو فيه، خاصكم ديجا تكونوا عندكم لو تيست. دونك لما درتوش لو تيست بلا ما تجيو في هاد ليتاب 2 هادي بلاش. دونك هنايا غاديروا نيميرو دو سيكوريتي سوسيال عاوتاني، غديروا لو نيميرو دو دوسي ديالكم. هنايا دونك لا دات دو نيسونس. continue. Et donc voilà، ما غتفرجوا في هاد لاباج هادي وكملتو. ومن بعد بيان سور ما كملش ليتاب باسكو انا ما درتش لو تيست كوفيد 19، ولكن غتكملوا نتوما بوحدكم، ومن بعد غادي ندخلوا لو ريست. دونك هنايا غادي نتكواركو في santé.fr دابا فين وريت لكم دابا، وغادي نتواصلوا في هاد لي باج هادي باش تقلبوا فين غتقدروا ديروا لو تيست لو بلي بروش دو شي فو. دونك اللي حداكم اللي قرب من الدار ديالكم. دونك عندكم ديبيستاج كوفيد، غتوركو هنايا فهاد لو سيت هذا. تقدروا تلقاو تيست انتيجينيك، فاكسان، تقدروا تلقاو كلشي اللي على علاقه بالكوفيد. دونك هنايا حنا دابا تنقلبوا على شي الوغ ديبيستاج تيست. فوالا هانتوما عندكم شي فارماسي تيديروها. فوالا عندكم هادشي كله، بس يكون عندكم خريطه هنايا حداكم. دونك انا درت باغ اكزومبل باري، ولكن نديرو بيان سور لا فيل فين تسكنوا فيها. فوالا دونك عندكم بلان ديال لي فارماسي اللي تيديروا هاد لو تيست هذا. اي فوالا دونك من بعد غراس هاد لو سيت هذا تقدروا تلقاو فين تدير لو تيست وتمشيو عندهم وديروا لو تيست سور بلاص. اي دونك من بعد ما يكون عندكم لي ريزولطا غتدخلوهم في ليتاب 2 فين وريت لكم من بعد قبل. اي دونك بيان سور الا كان عندكم شي اسئله صيفطوا لينا ايميل في هاد لادريس ميل هادي، ولا كتبوا لينا في كومونتير. شكرا.